مالك يا نيفين في ايه؟ انا اسفه اني هقول لك انت ما بتحترمش حرمه البيت ده، ثم ان لبنى لسه تعبانه وفي سريرها، وانا مش قابله بالدوشه دي هنا. انت بتحرجيني قدام ضيوفي ولا ايه؟ انا اسفه، بس انا ما اعرفش حد فيهم، ويا ريت نعتبر ان الحفله خلصت. جرى ايه يا حامد؟ احنا جايين نتهزق ولا ايه؟ لا ده يظهر ان الهانم راكبها العصبي شويه. لا انا مش راكبني العصبي ولا حاجه، ثم انا مش قلت لحضرتك مش عايزه اشوف وشك هنا تاني؟ انا بس عامل اعتبار للعيش والملح اللي كلته مع خالك، لكن دي اهانه لا يمكن اقبلها. يلا بينا يا اخوانا، يلا يلا. انا مش عارفه وحشتيني وحشتني شقاوتك يا مجرمه. قصدي طمنيني، ايه الاخبار؟ الاخبار تجنن. اسمعي بقى، احنا عايزاكي في خدمه لو عملتيها مش هنسالك العمر كله. انتي تأمري. عايزه شاليه في قريه بسيون النمر. بسيون النمر؟ انا زي ما كنت سمعت الاسم ده قبل كده. شوفي بقى، انا قابلته في فيلا علي صادق، واضح قوي انه صديق شخصي لعبدون اخوكي. لعلمك انا خلصت الموضوع معاه بس محتاج زقه. انتي متاكده ان الموضوع شاليه بس؟ مفيش فايده فيكي. طول عمرك تفهميها وهي طايره. اسمعي بقى، هنا مش هينفع نتكلم، اتهجلي بالليل نتعشى سوا ونتكلم في الموضوع على رواقه قوي، لان الحيطان ليها ودان وانا ما بحبش الودان. يعني الخطوه اللي خير؟ اللي حصل؟ عليا من فضل. القصافه دي بتاعت مين؟ بتاعتك. عليا فوق، عليا. ايه ده؟ ايه دول؟ ايه المكان المقرف ده يا عمران؟ يا دي النيله على الليمونه اللي محشوره في طرطوفه مناخيرك. اصل الباشا الحضار يا اختي جدك. الحمد لله على السلامه يا طنط، ربما يكون في حاجه ضاعت منك ولا حاجه. بنتي ما رجعتش يا عمران. بصوا ضاعت، لا اله الا الله. تكوني يا اختي خدتيها المراجيح وتاهت منك هناك. اسمعي يا ست، انت ناويه تتمسي والا؟ انتوا لازم تبلغوا الاقسام والبوليس والمستشفيات كمان. مستشفيات يا عمران؟ اهدي يا ماما. وبعدين ايه مالك؟ الست تصرفها وحشه. عندك ثانويه عامه بابا، روحي ذاكري. سيبها تطمن على اختها يا اخي. ايوه انا عايزه اطمن على بشرى، لربما تكون رمت نفسها في النيل ولا شربت سم فران ولا انتحرت. بنتي يا بنت انت ايه يا نشرة؟ ايه يا بنت جاي تولعها ولا ايه؟ سيبني في اللي انا فيه. يا ترى انت فين يا بشرى؟ مالك بتعمل كده؟ دي بنت انا مش بنتك انت. هات حبيبتي علي ابويا. قولي خلص ازازه البرفيوم بتاعتي. متقلقيش يا بنتي، لو الازازه دي خلصت عمك ان شاء الله هيجيب 3 بدلها. كفايه كده. مش هيجيب حاجه. خلصتها. خبيها بسرعه. عليا سيب بشرى قبل ما تخرج من البيت عملت ايه؟ جيم لو ان فيها سن التطفل، انما الوضع الصح يفرض نفسه. ما تسيب بنتنا يا عمران باشا يا اخويا تتجوز اللي هي عايزاه. اما حاجه غريبه جدا والله. فعلا مظبوط، حاجه غريبه فعلا والله. الله، ما احنا كلنا عندنا بنات وبنخاف عليهم، بس كل حاجه بالاصول. سمعت عليا؟ البنت لازم تتجوز بدماغها هي، برايها هي، دون التدخل من اي جهه تانيه. لا بقى كده انتوا بتعملوا عليا كومبينه. وطي صوتك، احنا في بيوت ناس. ايه ده؟ صوتكوا جايب لاخر الشارع. باشا ساعة براحتك حضرتك، تلاقيه يقعد في حته شاور لي عليها. بابا اقعد هنا. ايوه، ابني عوض الرزين العاقل هو اللي هيحل المشكله. ده هو اللي هيحل المشكله. ماله ده؟ شاب ومن سنها ويعرف دماغ جيله بتفكر ازاي، وصايع وبتاع بنات ورهيب. من فضلك يا عوض عشان خاطر يا ابني قول لي دماغ جيلك بتعمل ايه بسرعه؟ دماغ جيلي بتعمل دماغ. وضح يا رهيب. فيها فرهضه يعني، على شويه في روشنه في الدماغ، محدش فاهم حاجه. افادك الله يا ابني. هو يدي على اهبل شويه، انما المضمون هيعجبك قوي ان شاء الله. عوض
خد من عمك 200 جنيه وانزل اقلب الدنيا على بشرى، اصلها هربت من البيت. 200 جنيه ايه؟ وافاتك الله ايه؟ هو على حاجه؟ وبعدين انا بتفق مع تاكس ولا ايه؟ انزل افضحنا يا مشرح تحت بير السلم وقول لهم بنت العقيد هربت. هربت؟ برافو. مش قلت لك ادي على اهبل؟ اخرس يا رهيب. عليا فين؟ خليك عليا. مين دول يا باشا؟ اسكت انت دلوقتي. ايه اللي بيحصل ده عليا؟ يعني ايه البنت سبت البيت عليها؟ فهميني. الحقني يا صفوت، بشرى هربت. انكل انا مندهش يا انكل، انا مندهش، انا مصدوم يا انكل. مين المظلوم ده؟ المظلوم ده يبقى مين؟ ابن صفوت؟ ايوه. امال فين صفوت؟ قدامك اهو. اولا انا عايزه افهم حاجه، ايه البيت اللي انتوا قاعدين فيه ده؟ انتوا مخطوفين عليا؟ يا دي البيت وسنين البيت، انا بفكر من بكره اولع فيه. ما تتكلم يا عمران وقول البنت بشرى راحت فين؟ قول يا انكل، قول يا انكل وريحني. في ايه؟ اتكلم بقى، تعبتني. يا صفوت في ايه؟ هو انا اللي هكون بتخبي بشرى في ايدي؟ عايزين نعمل كل الاجراءات اللازمه للبحث عن بشرى. انا فعلا عملت كده وقلت لهم على اوصافها وبداوا البحث عنها. الو. ايوه انا. بتقول ايه؟ جثه وبتنطبق عليها نفس الاوصاف وفطرة المحموديه؟ بنتي شغالك. يا رب بشرى تكون بتعرف تقول. بيقول لك جثه، مش هم كانوا ردموا ترعه المحموديه دي يا مشرح؟ مش حمديه، الحمد لله الجثه اللي لقوها في المحموديه مش جثه بشرى، دي جثه ثانيه خالص. احنا لغايه دلوقتي ما نعرفش بشرى غرقت فين. اهدي بقى عشان خاطري عليا، انا اعصابي تعبانه. بس هديت دلوقتي خلاص. الجثه اللي طلعت غرقانه في ترعه المحموديه جثه حمار. بجد يا عمران؟ ايوه اهو بعتها لي على الموبايل، بصي اهي صورتها. يا ما انت كريم يا رب. اهو بعتوا لها الحمار على الموبايل. ياه دي شبه عوض. انكل استغفر الله العظيم. بقول لك ايه يا انكل، ما هو احنا كده برضو لسه ما عرفناش هي راحت فين. ممكن بعد اذنكم اخد لولو اتكلم معاه في الاوضه كلمتين رجاله مع بعض كده؟ اروح معاه يا مامي؟ روح يا روح مامي. مولعه في البيت نار وانت مستخبيه هنا يا قليل. في غايه الاهميه. بعد اذنكم. في ايه؟ بس هتسألني على حد من الواقفين دول ولا ايه؟ بشرى بنتك مالها يا مشرح؟ اوعى، لا اوعى تكون غرقت في ترعه تانية ولا حاجه. غرقت في اوضه عايده بنتي. ايه؟ غش؟ لا انت مخبيها عندك يا مشرح. هنسيح عمال الف عليها عدول من الصبح. تخدمني؟ اوعى يا مشرح. رايح فين؟ بشرى بنتك هربت من البيت بسبب خناقات كل يوم انت وامها عشان الواد الطري ده. انا عايز اقول لكم حاجه مهمه جدا. انا مش هقول كلام حله يا حاج، انا هقول كلام في محله. انا وافقت خلاص على جواز بشرى بنتي من لؤي ابنكم. يا الزغاريد دي للناس البيئة. احمدي انت بقى، كفايه بقى. مبروك يا روح مامي، مبروك يا لؤي يا لقيتي. ميرسي يا مامي. يلا يا عم ومن غير كحراته كمان. ايه يا صفوت بيه يا اخوها، مش فرحان ليه؟ بالعكس انا فرحان، بس مستغرب جدا لانك غيرت رايك كده مره واحده. تكونش عرفت الطريق بشرى مش عايز تقول لنا؟ انا عايزه افهم الراجل ده فجأة كده وافق على جواز بشرى من اللولو ده ليه؟ اسكت يا حمديه، انا قلبي حاسس ان عمران باشا ناوي على كارثه. سياده العقيد، امضي ساعتك يا فندم علشان انا طالع مأمورية مستعجله. لا استنى معانا 5 دقايق يا حازم عشان تحضر قرايه فتحه بنتي بشرى. الف مبروك يا فندم وعقبال الفرح ان شاء الله. سيبيني لما اخرج